السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بأحسن حال. اليوم الجو مثل ما انتم شايفين غيم. احنا في منخفض إلنا 3 أيام في المنخفض، فاليوم بدنا نعمل على طلب الأطفال أولاد أخي وبنات أخي ملفوف، على طلبهم راح نعمله. وشوفوا خلوكم معنا وشوفوا إيش روتيننا اليوم راح نعمله. اليوم بدنا نعمل ملفوف، محشي ملفوف. زمان عن هي الأكلة، فمثل كمان أكلنا على النار مثل ما بتعرفوا، فراح نسلقه على طلب الصغار. اليوم حنعمل محشي، وكمان الجو كتير بارد فمطلوب في هيك أجواء. ملفوف بغلب في سلقه، كمان النار معاناة. راح نخلي الملفوف يسخن شوي، المي تسخن عليه، وراح نقع الرز المصري. راح انقع مقارب كيلو رز مصري. راح اسيب امي هانا تسلق الملفوف، وراح نروح نضب الخيمة علشان نجي نجهز للمفتول. يلا نروح نجهز الخيمة ونرجع بنلاقي امي هيك سلقة الملفوف. دمي تسلق الملفوف، وحكيت لكم انه بدنا نروح نضب الخيمة ونرجع نلف الملفوف. هانا بنات اخي الله يرضى عليهن قعدات بس بضبن معايا وبساعدني بروتين الخيمة اليوم. هاي عواطف بالضب، وروان كمان قاعدة بالضب في أواعيها. روان بالضب في أواعيهم هي وولاد عمها، فأنا راح عشان أساعدهم، وراح أساعدهم في ضب الخيمة عشان نلحق نلف الملفوف. يعني بدنا مقارب ساعة في ضب الخيمة، لأنه ما انتم شايفين إنه هاي الخيمة حياتنا اليومية 24 ساعة بنقعد فيها، وخاصة في جو المنخفض ما بنقدر نقعد برا، نقعد في الخيمة هان. فعشان هيك الخيمة بالصبح قايمة ما هي قاعدة، وكل يوم روتين فيها ضب وإشي. في المنخفض كتير إحنا مأساة صعبة، في خاصة قطاع غزة كلها هي في المنخفض. الله يكون بعونهم، ناس كتير أطفال كتير ماتت وغرقت في هيك أجواء من شدة البرد كتير. حتى البنات في الليل بيقولن يا عمتي إحنا بنسقع ما بندفى في الخيمة. الخيمة كتير سيئة في الليل بشدة البرودة. يعني مثل ما انتم شايفين عواطف، تعالي يا عواطف افرجيكوا ايش لابسه. تعالي شمر ايدي شوفوا ان عواطف فيش شي تحتيها، يعني كمان بلوزه واحده عواطف. وكمان روان بلوزه واحده، هذه بلوزة صيف تلبسها في الصيف. يعني كمان ما في أواعي تحتين، يعني بلوزة واحدة. وكمان ما بيدفوا في الليل، الحرامات ما بتكفينا في الليل. فاللي حابب يدعم هذول الأطفال مساعدة، يطلع لهم ملابس شتوية، يدعمنا على رابط مميز شكر يدعمنا فيه، حتى نقدر نجيب لبنات أخي وللأطفال التانيين اللي في المخيم ملابس شتوية. هنا وصلنا مرحلة الكنيس. عواطف راح تكنس، وانا راح اشوف امي لوين وصلت تسلقي الملفوف. خليكم معنا وشوفوا روتيننا اليوم في المنخفض الشتاء. هاي امي باخر راس، هي عملنا راسين وضايل هذا الراس 3 رؤوس تقريبا، فهي باخر راس بتسلق فيهن. احنا بعد ما ضبيت الخيمة خلت البنات يكنسنها، وانا جيت اساعد امي. شوي
هيها كمان قصصت الملفوف عملته مثل هيك حتى اللفه. اخوتنا المصريين بيعملوا اصغر من هيك. اما بتحط الابيض لحال والاخضر لحال والاخضر الفاتح بين ابيض لحال بصفتهم. واخيرا اليوم راح ناكل اكلة ملفوف اكتر من سنتين ما كلناها. اليوم راح ناكل اكلة الملفوف، يعني الملفوف في المنخفض الشتوي والاجواء الشتوية اذكى اكلة بكون اكلة الملفوف. صحي راح نعملها بدون لحمة ولا جنبها لحمة، بس اكلة راح تكون زاكية، لانه في ناس بيعملوها بلحمة او جنبها لحمة، يعني اذا ما حطوا في الحشوة في الرز اللحمة بيعملوا جنبها لحمة. فاحنا يعني هو الوضع والمأساة اللي احنا بنعيشها في الخيام، ما هاش راح نقدر نشتري لحمة، فراح نعملها بدون لحمة. ورغم هيك راح تكون كمان أكل زاكية. احنا بنسلفح البصل وحطينا فلفل أسود، هاي راح نحطها لتبولة المحشي. هذه قرفة، لما بتحب على المحشي تحط قرفة. بهار، وهلا بدنا نحط بهار الرز عليه. هي النار شبيه طافية. هاي بهار الرز. هاي كمان راح نحط السبع بهارات عليه. هذه أكلة المحشي. في بحبوا يحطوا بهارات المحشي هيك. هذا السبع بهارات. البصل استوى، راح احطه على الرز. هذا الرز مثل ما حكيت لكم حبة مصرية، رز مصري. وراح اضيف بقدونس. انا هنا مخرطة بقدونس ناعم. وراح احط صلصة، راح احط معجون الصلصة. احنا هيك بنعمل تتبيلة المحشي، تبولة المحشي. في ناس بتحط خضروات كتير، في بحطوا جنبها، في بحطوا بشو جزر اشي زي هيك. احنا هاي التتبيلة تاعت المحشي عنا. كل الناس اذواق واطعام، كل بلد كل جارك هو جارك مش نفس الاكل اللي بتاكلها. كل عائلة بتختلف عن الناس التانية. راح ضفت السبع بهارات لانه حسيتها بدها شوية بهار. هلا بدنا نرش شوية ملح اخر اشي، وهيك بكون التتبيلة جاهزة. هيك التتبيلة صارت جاهزة بالشكل هيك. التتبيلة صارت جاهزة. هلا راح نلف. هينا بلشنا نلف الملفوف. هاي امي هان بلشت، انا راح كمان اساعدها. اخوتنا المصريين مثل ما حكيت بصغروا الورقة اكتر من هيك، عشان التصوير مش عارفة اسوي. ما بكفي المية. الشكل مثل هيك. الشكل مثل هيك. انا هذيك الورقة عشان ما زبطتش معي علشان كنت اصور، فهو مثل هيك بيطلع. كمان هاي لف امي احلى من لفي.
لف امي، هذا لف امي احلى من لفه. مثل ما انتم شايفين الجو وهواء والمنخفض. مثل ما حكيت في بداية الفيديو له هذا اليوم الثالث المنخفض، ولحتى الآن يعني كتير أطفال ماتت في هيك أجواء. عشرات الأطفال صبحت اليوم ماتت من شدة البرودة من هذا الأجواء. فدعواتكم إلنا بهيك أجواء ويستمر معنا في المساعدات الأطفال، يدعمنا عبر مميز شكر، ونشر اللي وصل معي كمان لهان ننشر الفيديو لعدد أكبر، وتنوروا قناتي، تدعمونا هذا الفيديو وصلونا 300,000 لايك. خلينا نخلص كمية الملفوف ونرجع لكم. احنا هيك تقريبا عملنا شوية، خلينا نخلص انا وامي هنا كمية الملفوف وارجع لكم. احنا انا وامي تقريبا خلصنا نص الكمية، فراح نصفتهم في الطنجرة هان. امي حطت مثل هيك في القاع. هذا الملفوف قاسي ما بتاكل، فاحنا بنحطه في قاع الحلة. هلا بدنا نصفط الملفوف اللي انا وامي لفناهن، راح نحطه هنا. حنا خلصنا صفة الملفوف وراح نخلص الكمية ونعلقه على النار. هلا بدنا ندق دقة المحشي، عبارة هي عن تومة وكمون وملح. هيك دقة المحشي صارت جاهزة، راح نحطها على المحشي. هلا راح نحط الدقة اللي حطيناها، عبارة مثل ما حكيت كمون مدخنة كتلتني. هي الدقة عبارة عن كمون وملح. الدقة عبارة عن كمون وملح وتومة. راح نضيف المية. هلا حطينا الماء تقريبا لهان، حطينا الماء. والدقة مش رغبة، اللي بيحب يعملها بالدقة مثل ما حكيت الناس أذواق وطعام. هلا النار ولعت، واخيرا بعد تعب ومعاناة ولعت النار. فراح اغطي المحشي علشان يستوي على النار. وقبل ما انزله على النار بدنا نحط عليه ليمون. هلا راح نتركه وراح نرجع له تقريبا بعد نص ساعة. هاتي الصحن عشان ينزل مية المحشي كمان، عشان اللي بده يشرب يشرب. اقعد من هنا عشان كنا ناكل.
هلا جهزنا الملفوف بعد ما انطبخ، علقنا على النار فراح ياكلوا. يلا اعطونا رأيكم. مديكم يعني عجبكم؟ والله زكي ما عليه كلام. حطوا لنا لايك واشتركوا في القناة. اعطيني رأيك يا عواطف. اياد بقول لك زاكي. زكي. تقريبا خلصوا الصحن وهم ياكلوه.